صبايا، كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا بصحة منيحة. اليوم عندي وصفتين كتير حلوين. الفيديوز بالمجمل عم نجمل كل الفيديوهات مع بعضها. الفيديو اليوم رح يكون كتير مميز. اليوم بدنا نعمل وصفتين لتقصف الشعر رائعين جدا مع المداومة. أكيد بيعطوا نتيجة من أول استعمال، وأكيد لازم نستعملهم دايما. هلا بخبركن عن طريقة الاستعمال بعدين. فيلا خلينا نبلش. بس قبل ما بلش الفيديو بليز اللي عم يشوفني لأول مرة ما تنسوا تشتركوا بالقناة، تحطوا كومنت وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد، وما تنسوا اللايك لأنه اللايك هو اللي بيرفع الفيديو وليشوفوا عدد أكبر من العالم. فبليز مهم اللايك يا جماعة. وفي وحده امبارح من متابعاتي زعلت لأنه في حدا حط لي ديسلايك، مع انه عن جد اللايك والديسلايك اثنيناتهم يعني تفاعل على القناه، ما بيزعلوا ابدا. في ناس كمان بيعجبها الفيديو وفي ناس ما بيعجبهم، هيدا طبيعي يعني. نحن حتى امرار بنحط ديسلايك اذا شغله ما عجبتنا، فما تزعلوا بليز يا متابعاتي الحلوين، هديناها وظبطناها. بدي اتشكركم كلياتكم اللي بحط اللايك والديسلايك. طيب لوصفتنا الاولى لعلاج تقصف الشعر، نحن بحاجه لعسل، بيضة، وزيت زيتون. شوفوا ما اسهلها، وشغلات متوفرة اكيد عنا بالبيت دايما بتكون موجودة. وصفة فعالة جدا، كتير حلوة وبسيطة مثل ما شفتوا. يلا خلينا نبلش. اول شي بدي اخد من البيضة صفار البيض. اوكي، هيدا حطيت انا هون صفار البيض. بدي احط فوق منها ملعقة عسل كبيرة، خلينا نشيلهم بالملعقة الصغيرة لأنه معيرتهم أنا هيدول ملعقة كبيرة. هيدول بالضبط ملعقة كبيرة. وبدي ارجع احط فوق منهم 3 ملاعق زيت زيتون اللي معيرتهم كمان، مشان ما يطول الفيديو كتير علينا. وبدي اخفقهم كتير منيح ليتجانسوا كلهم مع بعضهم. صبايا هيدي وصفة كتير فعالة، لكن حطينا صفار بيضة، ملعقة عسل كبيرة، و3 ملاعق زيت زيتون. شوفوا ما اسهلها. شو بدكم تعملوا فيهم هيدولي؟ بدكم تدفوهم شوي بحمام مريم قبل ما تحطوهم على الشعر. بتحطوهم من نص الشعر لاطرافه لتحت، وبتتركوهم مدة 30 دقيقة بالضبط. لا تزيدوا ولا تنقصوا، ما بدكم أكتر من هيك. بينتركوا مدة 30 دقيقة، بترجعوا بتغسلوا شعركم بالشامبو والمي، يعني بتتحمموا عادي. وصفة سهلة بسيطة، بتنحط على الشعر بنص ساعة، يعني ما بدكم كتير تقعدوا تنقعوا حالكم بالبيض والقصص والهيك. البيض مثل ما بتعرفوا مهم كتير لصحة الشعر، ما ضروري تحطوها على فروة الراس لأنه التقصف بصير من نص الشعر لأطرافه. وهلا بالنسبة للوصفة الثانية، الوصفة الثانية هي وصفة الزيوت. 6 زيوت بياخدوا العقل، بيعالجوا الشعر التالف والمتقصف. وصفة فعالة جدا لنتائج سريعة، بتستعملوها 2 بالأسبوع، بتعطي نتائج صراحة كتير حلوة. طيب شو هن هال6 زيوت اللي بدنا نستعملهم لعلاج التقصف وللشعر التالف؟ أول زيت عنا زيت الزيتون، تاني زيت اللوز الحلو، تالت زيت هو زيت الجوجوبا، زيت الثوم، زيت السمسم، وزيت الخروع. وفيكم تضيفوا عليه زيت كمان جوز الهند، لأنه زيت جوز الهند بيعالج كمان الشعر، بيمنع التقصف وبيعالج الشعر التالف. يعني فيكم تعملوهم خلطة 7 زيوت، وفيكم تعملوهم من 6 زيوت، بس كمان زيت جوز الهند رائع جدا. طيب رح اخذ هلا اول شيء
ملعقة من زيت الزيتون. الشغلة ما بدها شي أبدا، المقادير متساوية كلياتها. ملعقة من زيت اللوز الحلو، ملعقة زيت الجوجوبا أو الهوهوبا مثل ما بتقولوا بنتي، بتضحك علي لما أقول جوجوبا. أوكي. بتقلي ماما هوهوبا، شو هيدا عم تقولي جوجوبا أنت؟ بقول لها ماما بالعربي جوجوبا، خلص ما تقعدي تحكيني يعني. أوكي. ملعقة من زيت الثوم، ملعقة من زيت السمسم، واخر شي عنا زيت الخروع المهم والمفيد جدا للشعر، بنحط ملعقة منه. هلا بدي اخلطهم كتير منيح لتتجانس الزيوت كلها مع بعضها مدة دقيقتين. وهلا بعد ما خلطتهم كتير منيح حطيتهم بهيدا المرتبين المهضوم كتير. بس في شغلة عن طريقة الاستخدام إلى طريقة هلا بخبركم عنها. هلا كيف بنستخدمه؟ هيدا الزيت قبل ما نحطه على شعرنا لازم يكون سخن، يعني بدكم تحطوه بحمام مريم لازم يكون الزيت سخن قد ما فيكم تتحملوا، ترجعوا بتحطوه على شعركم. مش من الجذور، يعني هو بينحط على الجذور عادي، هيدي الزيوت كلها طبيعية. فيكم تحطوه من محل التقصف، وين عندكم تقصف من نص الشعر من فوق النص بشوي، من مثلا بنقول رح نقول من النص وفي تقصف لنزول لاطراف الشعر، وبدكم تدلكوا كتير اطراف الشعر كتير منيح، وتتركوه مدة ساعة قد ما بتتحملوا ل3 ساعات، يعني ماكسيموم 3 ساعات. وللنتيجة سريعة بتعملوه مرتين بالأسبوع، بتلاقوا نتيجة سريعة جدا. كلياتنا بنحب يكون شعرنا كيف بدي لكم يعني هيك مغذى، في حيوية، في لمعان. هيدي الوصفة حتغذي الشعر وحتعطي لمعان كتير حلو، ومثل ما قلت لكم مرتين بالاسبوع لنتيجه سريعه. واذا يعني شعركم شوي مقصف ما بده كتير فيكم تعملوه بس مره بالاسبوع. ورح اعطيكم خلطه ثالثه كمان اذا ما حبيتوا الزيوت وما حبيتوا الخلطه الاولى، بتعرفوا انا عندي خلطات كتير. بتجيبوا بيضتين كاملين مع ملعقتين من اللبن او الزبادي، نحن بنقول لبن اللي هو الزبادي، ملعقتين لكن من الزبادي وملعقتين من العسل كمان، تحطوهم على الشعر نص ساعة وبترجعوا بتغسلوا الشعر، وبيتكرر هيدا الموضوع مرتين بالأسبوع، كمان بتعطي نتيجة كتير حلوة وكتير فعالة. هلا اسباب تقصف الشعر لازم نخبر عنها شوي مشان تتجنبوها لما تعالجوا شعركم. اكيد تقصف الشعر بصير انه تستعملوا كتير السيشوار، يعني جفاف الشعر وضعفه العام نتيجة ممارسات خاطئة مثل الإفراط في تعريضه لمصادر التصفيف والتجفيف الحراري يوميا، مثل السيشوار ومكواة الشعر. صبايا مكواة الشعر البيبي ليس هيدي ما تستعملوها. أنا يمكن مرة استعملتها بحياتي هيك بتذكر، مع إنه كتير بتعطي جمال للشعر، بس بنفس الوقت إذا بتستعملوها مرتين وثلاث مرات ورا بعض بينتزع الشعر وما بيعود بيعطي النتيجة اللي انتم بدكم اياها. هلا لما بتستعملوها أول مرة، طب أول مرة أوكي عندكم مناسبة ما اختلفنا، أنا كمان بستعملها مع إنه ما بستعملها بالمرة، يعني عندي مناسبة حابة شعري يكون كتير ليس بستعملها، بس مش كل جمعة، عرفتوا؟ مش كل جمعة كل هيدا، لا استعملوها مرة، خلوها بالمناسبات، لأنه مرة وحدة مع معالجة الشعر بالزيوت، انه تغذوا شعركم بالزيوت وهيك، اذا استعملتوا مكواة الشعر او البيبي ليس مرة مثلا بالشهر او مرة كل شهرين ما بتأذي، بس انه كل اسبوع تستعملوها خلص شعركم راح، يعني ما في تقصف تكسر
نصيحة مني صبايا، وأنا من النوع اللي بيستعمل السيشوار، بس شو بستعمل السيشوار؟ كل 10 أيام مرة، ما بكتر. هلا نحن مثل ما بتعرفوا قاعدين بالبيت، ما عنا طلعات، ما عنا ظهرات، مريحة شعري قد ما فيي، بغذيه بالزيوت بالماسكات، وبس بدي عندي طلعة هيك مهمة أو ضرورية أو شيء مناسبة بتلاقوني رحت وزبطت شعري وهيك. بس ما بيمنع إنه حتى لو أنا ما مصففة شعري، أنا دايما مرتبة الشعر لأظهر وأطلع بمظهر مرتب ولائق. فبس هيك. في كمان اكيد اسباب تانية لتقصف الشعر، كمان في مشاكل صحيه، في كذا شغله. فتجنبوا بليز هالشغلات كلياتها، اهم شيء السشوار مثل ما قلت لكم، واتبعوا هالوصفتين اللي غير شكل بياخدوا العقل. واذا انتم ما عندكم متوفره كل هالزيوت اللي عندكم، معلش يخففوا، نقصوا زيت واحد او زيتين، بس ما تحطوا زيوت بديله، اوكي؟ لانه هيدول الزيوت هن اللي بيعالجوا تلف الشعر وتقصفه، ونحن وصفتنا اليوم لتقصف الشعر والشعر التالف. من بعد ما تحطوا الزيوت، بعد في نقطه وحده، بعرف عم بحكي كتير ونشف ريقي، رايحه اشرب هلا شاي. بعد ما تحطوا الزيوت، هيدي نسيت خبركم اياها، بعد ما تحطوا الزيوت على راسكم يكونوا سخنين اكيد، بدكم تحطوا غطاء للراس، عرفتوها؟ هيدا الكاب اللي بنحطه نحن مشان الزيوت تضل يعني ما بطلت اعرف احكي، صار لازم اشرب. كنت عم اقول لكم انه الغطاء كثير مهم، غطاء الراس، لتضل الزيوت محافظه على الرطوبه جوات الشعر. فهيدا كل شيء. بتمنى ما اكون تقلت عليكم بالحكي، بعرفكم بتحبوا حكياتي بس مش زياده يعني، اوكي؟ فهلا بتشوفوا وصفاتنا بالشكل النهائي. وهيدولي وصفاتنا للشعر التالف والمتقصف. بليز اتبعوهم وداوموا عليهم، لانه بيعطوا نتائج كتير حلوه. اذا استعملتوا الوصفه الاولى فيكم تستعملوا تداوموا على الوصفه الاولى بالاسبوع مرتين، واذا الوصفه الثانيه كمان بالاسبوع مرتين للعلاج السريع. لهون بكون خلص الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. بليز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب، لايك وشير، وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. ميرسي.